راح تصعدين بجمالك لو راح تصعدين بجمهور تقدم؟ راح اسوي ضجه بالبرلمان ايضا. بغداد برتقاليه ان شاء الله، اطراف وداخل. ما لابسه برتقالي. انا لابسه تركوازي. ها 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 يا معود. نريد بغداد برتقالية، أصلا بغداد برتقالية ما يحتاج. النصر الساحق، ثقة الرئيس والنعم. بلد شو اقول عليه؟ شو احكي؟ حتى الحكي خلص. انه الله اكبر يا عراق، الله اكبر. ويتعرض مثلا اي مساءله بالحياه، عنده سند، عنده نور. باكر عقبه عند السجين عنده نور.